يقول انت مصيبة بجمالك للبشر. صرتي. صرتي وحملت هذا الحزن من عندكم. صرتي امي يمكنها دفنت يم دارهم. صرتي. صرتي والله اريد البعد والروح جابتني، وصيت على المستوي دنياي جابتني. الله الله. ادعي على امي يا ابو زهره عسى لا كان جابتني، وادعي عليها بزعل عسى اشلع صرتي. لا وادعي صرتي. عليك بزعل عسى اشلع صرتي. والله. اي والله. ما اعطوني اياها يا اخي، ما اعطوني اياها يا ابو زهره. والله زعلنا عزيز. ليش ما اعطوك اياها؟ يا اخي. ما يستاهل. مو انا ابن عمك. ما يستاهل. قلت لها قعدي، وقال لها ابو زهره انا ابن عمك لزم خلص. والله جلباني. جلباني. ويا ماش عندي فشق وتلوج من الروح. بس انت مش ردت له، قالت يا شايلين الفشق شيلوا الجقومه. ردت علي. نعم. يا يابا ايش مبرد حكيكم. قالت مو يا ولد العمومه.